في لحظة كده بتيجي في حياة كل حد، لحظة بتسأل فيها نفسك أنا مشيت كل ده ولسه ما وصلتش. ساعتها بيكون عندك اختيارين، يا إما توقف يا إما تقول إن الحلم خلاص فات، يا إما تكمل حتى وإنت مش شايف نهاية الطريق. وإحنا هنا في أنتيكا بنحكي علشان نفهم نفسنا مش نحكم عليها. سنين بتمشي وإنت لسه واقف نفس المكان، أوقات بتحس إنك بتتحرك بس مش بتقرب، زي اللي بيجري على التريد ميل بيتعب بس ما بيقطعش مسافة، وزي واحدة بتحاول تشتغل في مجال اللي بتحبه بس كل الأبواب بتتقفل، وزي شاب بيدرس وبياخد كورسات وسنينه بتعدي بس مفيش أي فرصة باينة. بس خد بالك، في فرق كبير بين ما وصلتش وما بين ماشي ببطء. الفرق ده هو اللي بيخلي الصبر أوقات يبقى أجر وأوقات تانية يبقى سكة للضياع. ولو ما كنتش شايف هو ممشيك على فين، ساعات الطريق اللي تحسه واقف هو اللي بيزرعك وانت مش واخد بالك. تعرف ان التعب اللي مش بيبان بيتبني بس في الدرة من غير ما تاخد بالك. في مجهود بنعمله محدش بيشوفه، الليالي اللي بتقعد فيها تذاكر لوحدك، الشغل اللي بتعمله في الكواليس من غير ما حد يقدر. الناس بتشوف النجاح لما يلمع لكن ما بتشوفش الحفر اللي كانت وراه. زي قصة شاب اشتغل 8 سنين في شغلانات مش شبهه، وكان بيفضل بالليل يتعلم برمجة. في السنة التاسعة اتقبل في شركة عالمية. مش كل التعب بيظهر دلوقتي، بس كل التعب بيخلق نتيجة في يوم ما. وتعرف ان في مقارنات بتسرق طاقتك؟ هقولك ازاي. انت دلوقتي ماشي في طريقك بس بصيت حواليك، لقيت اللي جنبك سبقك واللي اصغر منك وصل، وابتديت تقول انا متأخر، انا فاشل. المقارنة هنا زي الحرامي، بتسرق منك تقديرك لتعبك وبتحول الصبر لعبء مش مشوار. وفي علم النفس بيقولك قارن نفسك بنسختك القديمة مش باللي حواليك، لان كل حد بيجري في ماراثون غير التاني. ولما تبطل تبص حواليك هتبتدي تشوف انت وصلت لفين. ناس اللي حواليك بتشكك فيك وانت لوحدك مصدق، بس في وقت بيمر على كل واحد بيحلم والناس تبتدي تقوله كبر دماغك، خليك واقعي. مفيش حد بينجح كده دلوقتي بس ايمانك جواك مش عندهم. هديك مثال تشبيهي. في بنت اشتغلت في فريلانس، كل اللي حواليها كانوا شايفينها عاطلة، وبعد 6 سنين بقت صاحبة شركة تسويق رقمي وبتوظف ناس. الإيمان بالهدف مش معناه إنك عنيد، معناه إنك شايف حاجة جواك بس لسه ما ظهرتش. أوقات كتير اللي يغير حياتك هو إنك تفضل مصدقها لوحدك. هنيجي عند نقطة الصبر. الصبر يعلمك مش يكسرك. الصبر مش دايما مفضل لو ما كانش متحول لفعل. يعني تصبر وانت بتتعلم، تصبر وانت بتحاول تطور نفسك، مش تصبر وانت قاعد. الصبر اللي ما بيعلمكش بيكسرك من غير ما تحس. هتكلم دلوقتي على نقطة وهحط لها عنوان، وعنوانها لما تيجي اللحظة وتعرف ليه كل ده حصل. في لحظة كده بتحصل بعد سنين، لحظة تلاقي فيها ان كل تعب وكل دمع وكل تأخير كان ليه معنى. زي اللي اترفض في شغل كتير وفي الاخر اتقبل في حاجة انقذته من حياة كاملة ما كانش يستحقها. او اللي اتأخر في الجواز بس اتجوز الشخص اللي فعلا بيريحه من جواه. الحياة ساعات بتكون عاملة زي البازل، ومش هتفهم الصورة إلا لما القطع كلها تكمل ببعض. التأخير مش تأخير لو النهاية جت بالشكل اللي كنت بتحلم بيه. في نهاية حلقتنا أحب أقولك، لو حسيت إنك لوحدك في الطريق افتكر إن كل حد ناجح مر باللحظة زي دي. لحظة شك، لحظة وجع، لحظة صمت طويل. الفرق الوحيد إنه كمل رغم الصمت. خلي حلمك صوتك لما الوقت يسكت، وخلي صبرك هو الجسر اللي هيوصل بيك لليوم اللي تقول فيه كان يستاهل. ولو الحلقة عجبتكم ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. واحنا هنا بنحكي علشان نفهم نفسنا مش نحكم عليها.